في نهاية القرن التاسع عشر كان علماء الأعصاب يعرفون أن متوسط حجم دماغ الرجل أكبر من حجم دماغ المرأة بنحو 130 جراما فقط، واستنتجوا من ذلك أن الرجل العادي لا بد أن يكون أذكى من أي امرأة. فتصدت الناشطة النسوية هيلين هاملتون غاردنر للدفاع عن ذكاء بنات جنسها، وقالت إننا لو قسنا ذكاء كل إنسان بحجم دماغه فلا بد أن يكون الحوت أذكى، فحجم دماغه يعادل 5 أضعاف دماغ الإنسان. وفي عام 1925 عندما توفيت غاردنر تبرعت بدماغها للعلم، فوجد العلماء أن دماغها بالفعل أصغر من متوسط أدمغة الرجال. لكن المفاجأة كانت عندما وزنوا دماغ عالم أعصاب عبقري توفي في الفترة نفسها ويدعى بيرت وايدلر، فوجدوا أن حجمه بحجم دماغ غاردنر. يعني العبرة ليست في حجم الدماغ، فهناك رجال كثيرون دمروا العالم وقتلوا الملايين ونشروا الحروب والدمار والفقر، لكن ما شغل العلماء حقا هو سؤال: ما الذي تفوقت فيه المرأة على الرجل أو العكس؟ ومن خلال الدراسات والأبحاث والتجارب العلمية وجدوا الكثير. في اختبارات القدرة اللفظية حققت النساء نتائج أفضل من الرجال، فاستيعابهن للنصوص المقروءة كان أعلى، وعندهن مهارات أفضل في التعبير عن الذات بالكتابة. كذلك تغلبن على الرجال في مهارات التناسق الحركي الدقيق بين العين واليد، وأيضاً حققنا نتائج أفضل في اختبارات الذاكرة طويلة المدى. أما الرجال فقد تفوقوا في استيعاب المعلومات البصرية المتعلقة بالأماكن، بمعنى إذا في شكل ثلاثي الأبعاد معقد يستطيع الرجل أن يتخيله كيف يدور في الفراغ أفضل من المرأة. وأيضاً من خلال النظر إلى الأفق يستطيع الرجال أن يحددوا الاتجاهات أفضل من النساء، وعندهم قدرة أعلى على متابعة جسم متحرك، وكذلك هم أفضل في الرماية والتصويب. هذه الاختلافات فتحت باباً للتساؤل: هل الاختلافات بين الجنسين هي اختلافات فطرية ولدنا بها وما نقدر نغيرها، أم أنها اختلافات مكتسبة بفعل التربية والثقافة والمجتمع، أو بمصطلح آخر يسمونه بالإنجليزي nurture versus nature؟ في علماء يقولون بأن هذه الخلافات هي فطرية بيولوجية ولدنا بها، وهناك عالم اسمه سايمون بارن كوهن بجامعة كامبريدج أجرى تجربة علمية حيث عرض الأطفال، مجموعة من أطفال الرضع، لألعاب ميكانيكية وصور وجوههم، وتعمد أن يخفي أي إشارة لجنس المواليد عن فريق بحثه. شو اللي اكتشفه؟ بالملاحظة يعني عرف فريق بحثه من هم الذكور الرضع، حيث أنهم كانوا الأطفال اللي انشغلوا بمشاهدة الألعاب الميكانيكية، أما الرضع الإناث فانشغلنا بمشاهدة الوجوه. فاستنتج سايمون أن الرجال أميل للتعامل مع الأشياء والنساء أميل للتعامل مع البشر. أجرى مجموعة من الباحثين في جامعة بنسلفانيا مؤخراً دراسة على أدمغة 428 من الذكور و521 من الإناث، فوجدوا أن فصي الدماغ عند الإناث كان أكثر ترابطاً من الذكور. هذا يعني أن المادة البيضاء وهي النسيج العصبي المسؤول عن الربط بين الفصين كان حجمها أكبر عند الإناث، وأن فصي الدماغ عند الإناث متماثلين أكثر مما عند الرجال. هذه الدراسة أكدت نتائج دراسة سابقة عمرها أكثر من 30 عام بأن دماغ الأنثى يعمل بتناسق بشكل أفضل من الرجال. ولكن هل لهذا تأثير على شخصية الأنثى؟ يقول الباحث الدكتور كريستيان جاريت في كتابه أعظم أساطير الدماغ إن الفخ الكبير لو افترضنا أن وجود اختلاف في دماغ الرجل ودماغ المرأة سيؤدي بالضرورة إلى اختلاف في الذكاء أو الشخصية، وهذا يفتح الباب للتساؤل: هل الاختلافات البيولوجية تجعلنا نتعامل مع دماغين، واحد للرجل وواحد للمرأة، أم أن الدماغ البشري هو في النهاية دماغ واحد لا نستطيع أن نذكره أو نؤنثه؟ في عام 2015 قامت العالمة دافنا جويل مع فريقها بدراسة دولية شملت معهد ماكس بلانك في ألمانيا وجامعة زيورخ في سويسرا. قاموا
بتحليل تصوير رنين مغناطيسي ل 1400 شخص تتراوح أعمارهم بين 13 عام إلى 85 عام، وحددوا 29 منطقة في الدماغ تبدو مختلفة في حجمها بين النساء والرجال. المفاجأة هي أن أغلب أفراد العينة طلعت مناطق أدمغتهم ليست مذكرة أو مؤنثة بالكامل. كيف يعني؟ مثلا إذا كان صاحب العينة ذكراً فيصير أن تكون المنطقة المسؤولة عن الذاكرة في دماغه حجمها كبير مثل الذكور، لكن يصير أيضاً أن منطقة التعرف على الوجوه عنده صغيرة مثل الإناث، ومنطقة تحليل المخاطر في الوسط بين الاثنين. هالكلام معناه أن ما في دماغ تركيبه كله ذكري ولا دماغ تركيبه كله أنثوي. هذه الدراسة أثارت الدنيا، فمثلا قال عالم الأعصاب بجامعة كاليفورنيا لاري كاهل، وهو الشخص الذي قضى 30 عاماً يبحث عن اختلافات بين الجنسين، قال بأن هذا البحث هو أفكار أيديولوجية تتنكر في زي العلم، وأن الأساليب الإحصائية فيها تلاعب. تصوروا، بينما قالت مارغريت مكاثي من جامعة ميرلاند، قالت نحن ملزمون بالنظر إلى الدماغ على أنه عضو بيولوجي يختلف بين الذكور والإناث، إذا لم نفعل ذلك سيكون خداعاً. هل فريق حجته أن اللي يرى اختلافاً بين دماغ الرجل والمرأة هو أن مصدر هذا الاختلاف ليس تركيب الدماغ، وإنما مرتبط بمستويات الهرمونات الجنسية في أوقات مختلفة. بعطيكم مثال. خل نفترض أن هناك سيارتين متماثلتين تم تصميمهم من الشركة نفسها، والموديل نفسه، والمصنع نفسه، وسنة الصنع نفسها. السيارتين ما عندهم خلل في التصنيع، الاختلاف الوحيد هو في نوعية الوقود المستخدم ونوعية الزيوت المستخدمة للمحرك والفرامل وناقل السرعة. ومع الوقت الاختلاف في البنزين والزيوت سيؤدي إلى اختلاف في أداء السيارتين، صح ولا لا؟ نفس الشيء قد يطبق على الدماغ البشري. كل جنين ينشأ في الرحم بجسد أنثى، لكن العامل الرئيس للتحول إلى جسد ذكر هو تعرضه لكميات كبيرة من هرمون التستوستيرون قبل الولادة. هذا لا يؤثر فقط على تغير أعضاء الجسد، بل يؤثر أيضاً على الدماغ. هذه الهرمونات تظهر أهميتها في مناطق الدماغ اللي تختلف في حجمها بين الذكور والإناث، مثل المنطقة المسؤولة عن الذاكرة اللي حجمها عند الإناث أكبر. أهمية هذه الهرمونات تظهر في مناطق الدماغ اللي تختلف في حجمها بين الذكور والإناث، مثل المنطقة المسؤولة عن الذاكرة اللي حجمها عند الإناث أكبر من الذكور. من الأدلة اللي يستشهد بها العلماء على اختلاف دماغ الرجل عن المرأة هو عدم التوازن بين الجنسين في نسبة الإصابة بالأمراض العصبية المختلفة. مثلا المرأة معرضة بمقدار الضعف عن الرجل للاكتئاب المرضي الحاد، وكذلك اضطرابات ما بعد الصدمة. أما الرجال فإدمانهم على الكحول والمخدرات هو أكثر عن النساء بالضعف. تصوروا، وهم معرضون أيضاً بنسبة 40% أكثر عن النساء للإصابة بالسكيزوفرينيا أو الفصام. أما أعراض عسر القراءة عند الأطفال فالذكور منهم معدلها عندهم أكثر ب10 أضعاف عن النساء، وكذلك هم معرضين ب4 أو 5 أضعاف عن البنات للإصابة بمرض طيف التوحد. في دراسة أجريت في عام 2017 ونشرت في مجلة جاما سايكايتري، تم تصوير أدمغة 98 شخص أعمارهم من 8 إلى 22 عام وعندهم أعراض طيف التوحد، وتم أيضاً تصوير أدمغة 98 شخص لكنهم طبيعيين. المجموعتين متساوين تقريباً في عدد الذكور والإناث، فتبين في الدراسة بأن القشرة المخية عند الإناث كانت أكثر سماكة عن الرجال، لكن المفاجأة
هي أن أغلب الإناث المتوحدات قشرتهن الدماغية لديها السماكة نفسها الموجودة عند الرجال الطبيعيين غير المصابين بالتوحد. هذا يعني أنه إذا امتلك الإنسان تركيب دماغ ذكري سواء كان صبياً أم أنثى، فهذا يرفع من معدلات الإصابة بمرض التوحد. وأغلب الصبيان أكيد يملكون خصائص الدماغ الذكري، مما يجعلنا نفسر سبب ارتفاع نسبة الإصابة بالتوحد عند الذكور. في هذا الموسم عندنا حلقة كاملة عن التوحد، لكن حبينا أن نبين كيف أن اختلاف النوع قد يرفع لوحده من نسب الإصابة بمرض كهذا. في عام 2016 قررت مؤسسة الصحة الوطنية الأمريكية أن تجري كل تجارب الدواء على إناث الحيوانات مثل الذكور، حيث كان العلماء في السابق يستبعدون الإناث من دراساتهم بسبب دور الهرمونات الجنسية في أجسامهم اللي قد تؤدي لخلل في نتائج التجارب. والسبب في ذلك هو اكتشافهم أن بعض الأدوية تؤثر بشكل واضح على النساء دون الرجال، فاضطروا لسحبها من السوق. الآن حد بيقول يا أخي تلخبطنا، هل المرأة والرجل لهما دماغ واحد أم لا؟ هل الاختلافات بينهما بالفطرة ولا مكتسبة بالتربية؟ أنا شخصياً ما عندي إجابة، هذه لحظة للتأمل، لكن حبيت أعرض لكم رأي العلم من الطرفين، لأن النقاش ما زال محتدماً في الأوساط العلمية، بس المطلوب هو أن لا نصل لاستنتاجات تحرم أي إنسان من حقه في العمل أو في الحياة في المجتمع. لكن أيضاً من الخطر أن نتجاهل أن هناك اختلافات بيولوجية بين الجنسين، فنحرم الكثير من الناس من علاجات لأمراض كثيرة كالاكتئاب والتوحد. تقول عالمة البيولوجيا الجزيئية بجامعة هارفارد كاثرين دولاك إن العلماء لا يبحثون الآن عن اختلاف بين دماغي الذكر والأنثى. النقاش حالياً هو حول مصدر وحجم وتأثير هذه الاختلافات. في رأيي هذا هو الاتجاه الصحيح. كل فرد منا ذكراً كان أم أنثى هو كائن معقد، ما نقدر نحن نحصره في قوالب أو صور نمطية معينة. كل واحد فينا يسعى أن يكون أفضل، أن يصلح عيوبه وأن يتعلم الجديد. لذلك كن أنت ولا تنتظر من الآخرين ليقولوا لك من أنت.